السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في مطبخ نشوى الخطيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما تنسوش الدعوة الحلوة منكم لأبويا وأمي بالرحمة، ربنا يرحمهم ويغفر لهم ويسامحهم هم وأمتنا جميعا يا رب العالمين. صوما مقبولا وإفطارا شهيا، دقايق قليلة والمغرب يأذن. حاجة كده تحفة تحفة تحفة. فطار مصري أصيل. صينية البطاطس اللي في الفرن كده الناشفه الحلوه دي جميله دي، ده هو الفطار المصري الاصيل. وفراخ محمره ورز بشعريه ولسان العصفور وطماطم بقى كمونيه، طبق بقى طماطم كمونيه مش عايزه اقول لكم. اوعى وشك على الطبق ده، تحفه. بالدقه كده بالثوم والفلفل الاحمر والكمون وشويه خل وزي العسل. يا رب يكون فطارنا عجبكم النهارده. وما تنسوش من سبسكرايب ولايك وشير للفيديو ومشاركات كتير كتير عشان عائلتنا تكبر بيكم وكل حاجة جديدة توصل لكم. اشوفكم على خير واسيبكم مع باقي الفيديو كملوه ومع السلامة. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا يحسن ما بين ايدينا جميعا يا رب العالمين، ودايما نسمي الله عشان ربنا يطرح البركة في اي حاجة بنعملها وتطلع الحاجة معانا زي الفل. حطيت الحلة بتاعته وحطيت معلقة سمنة وهدي للفرخة بقى تشويحة حلوة كده عشان الشوربة تظبط معانا. طبعا انا كل مرة اسلق او احشيها برز او اعملها بالبصل في الفرن، قلنا بقى ايه ندي التشويحة الحلوة بقى عشان تعرفوا الشوربة تبقى طالعة عاملة ازاي. طبعا انا هوفر بقى ولا هقلب بمعلقة ولا هجيب كبشة ولا كده، لا، هنحط بقى ورق رول وحبهان وبصلايه وطماطمايه ونحط بقى شويه فلفل اسود وشويه ملح ونشوحها بقى وتتفرجي على الريحه والطعامه وهي طالعه. لما تشوحي الحبهان واللورة والفلفل بقى والبهارات كده مع الفراخ او اللحمه، شمي بقى الريحه بقى واتفرجي على جمال الشوربه في الاخر. هنطق انا بقى كده هوفر على نفسي ان انا اجيب معلقه واقعد اقلب وكده، لا، شويه شويه كده وامسك الحله انطقها واقلبها كده. طالما مش سخنه معايا انا الايدين عازله للحراره، فاقوم ماسكاها كده بقوم مقلبها قلبتين ثلاثه كده لحد ما الاقي كله ايه اتشوح زي ما انتم شايفين كده. ايه الصدر برضه ابتدى يتشوح معايا تمام. هنعمل بقى صينيه بطاطس، صينيه بطاطس مصريه مصريه على اصولها. طبعا احنا المصريين مشهورين بصواني البطاطس بقى، بس العالم كله بيعملها طبعا. بتشوفي بقى اللي بتزهق من الاكل واللي بتدوخ واللي بتقول لك لا لا انا هعمل ايه النهارده، اضرب صينيه بطاطس، اعمل صينيه بطاطس باللحمه، صينيه بطاطس بالصدق، صينيه بطاطس بالفراخ. اخر ما بنزهق بنعمل كده تمام. شوحت الفراخ وظبطتها وزودتها وتكون ميه مغليه عشان تغلي بسرعه معاكي وتبقى ايه زي الفل. هنا بقى معلقه سمنه بلدي حطيتها كده على البطاطس بتاعتي والفراخ. اول حاجه يا ست الكل يا بنوته يا شاطره يا حلوه يا اي حد لسه بيتعلم، لازم تعملي في اول حاجه ما بتعمليها في المطبخ تحطي الفراخ بتاعتك على النار او اللحمه بتاعتك على النار او البط بتاعك على النار عشان تبتدي. اولا عشان هو بياخد سوا، ثانيا عشان هتستخدمي الشوربه في كل الاكل اللي انت هتعمليه. هتزودي البطاطس بالشوربه، هتعملي لسان عصفور بالشوربه، هتعملي اي حاجه هتعمليها بالشوربه. فبنضطر ان احنا نحط البط او اللحمه او الفراخ في الاول خالص لسببين: لسبب ان هي بتاخد سوا، السبب التاني ان احنا بنستخدم الشوربه. حطينا البطاطس بتاعتنا حلقات حلوه كده سميكه كده، لا رفيعه قوي ولا تخينه قوي. حطينا بقى شويه اول حاجه معلقه سمنه، شويه زيت، بصلايه حلوه حلقات حلوه كده تبقى بخيرها كده في البطاطس. وتقومي بقى حطيت معلقه هريسه شطه او قرن شطه عندك اخضر حامي قطعي مكعبات، وتقومي بقى حاطه فلفل اسود شويه كمون شويه ملح وتشوحيها بقى تديها تشويحه تديكي طعم وريحه. اللي تيجي معايا لحد هنا وتوصل لحد الفيديو تقولي اديها تشويحه تديكي طعم وريحه حلوه دي. بقولها انا بصوا بقول افيهات حلوه قوي تمام. هنديها تشويحه حلوه وبعد كده مجهزين الطماطم بتاعتنا في الخلاط ضربها ضربه حلوه. حلو كده حلو كده يا ست الكل. البطاطس دي انا يعني ما يكملش كيلو، والطماطم نص كيلو، يعني برضو انا ما بكترش عشان رمضان ما بيحبش طبعا. ايه لو عملت حبه قد كده البركه بتحضر والله وبيتبقى لتاني يوم برضو. نزلنا بقى بالطماطم
شويه كده بقى، وازودها شويه شوربه بقى من شوربه الفراخ اللي طلعت عظمه تحفه. نديها كده تزويده وبعد كده ندخلها الفرن. يبقى احنا كده واخدين اكلنا بالترتيب. لما ترتبي اكلتك وترتبي اكلك حتى لو عندك عزومه هتفوقي وتبقي ماشيه واحده واحده ومرتاحه ومش متخبله في المطبخ. بوتجازك نضيف حواليكي، اي حاجه نطورت تمسحيها، هتبقي جاهزه بعد كده ان مطبخك نضيف. البطاطس خلاص حطيناها نقلناها على العين اللي هناك. ونيجي بقى طالما في شوربه، ولادي بيقولوا لي اعمل لنا لسان العصفور يا ماما. طالما في شوربه يقولوا لي اعملي لنا لسان العصفور، اعملي لنا شعريه بالشوربه. المهم انا اللي بيطلبوه بقول لهم من عينيا الاتنين، لان انا عايشه عشانهم. كل ام بتبقى عايشه عشان عيالها. رسالتنا في الحياه زي ما اهالينا وامهاتنا كانت الله يرحمها رسالتها في الحياه ان هي تعمل لنا اللي احنا عايزينه او اللي في نفسنا فيه، فجت دور علينا. فحبيت بقى ان انا اعمل لهم شويه لسان العصفور حلو كده، حمره بقى كده وخليه ذهبي حلو، وبعد كده نسقيه بالشرب. احنا كده ماشيين خطوه خطوه. ليه يا نشوى ما عملتيش الرز الاول؟ انا اعمل الرز الاول ليه؟ ما انا اعمل لسان العصفور لان هياخد سوا واخلص موطنه على جنب، والرز الاخر خالص عشان مجرد ما بيتشرب بيتوطى عليه على بال ما يستوي يكون كل الاكل ده اللي دخل الفرن واللي خلص واللي حمرنا. وكده مرتبه نفسك ومرتبه اكلتك ومرتبه حالك. تمام كده. كده بقى لونه جميل ازاي، بصوا لونه ذهبي وحلو. بسم الله ما شاء الله. صلوا على النبي، صلى على الحبيب قلبك يطيب عليه افضل الصلاه والسلام. انا بحب اصلي على النبي كتير قوي قوي، مش في الفيديو بس، طول ما انا قاعده لازم اقول اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. اشفع لي يوم القيامه يوم الحساب حبيبنا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ونذكر الله دايما، دايما نذكر الله، نفتكره طالما ربنا فاكرنا نفتكره احنا كمان. نذكر ربنا ونستغفر، نستغفر على اي حاجه عملناها. ربما يكون اي حد عمل حاجه وناسي، اذى حد وناسي، عمل حاجه مش كويسه وناسيها. فدايما ان احنا نستغفر ربنا. استغفرك واتوب اليك يا رب على اي ذنب اذنبته، على اي خطأ اخطأته. مش عيب، مش عيب. ربنا غفور رحيم، ربنا غفور رحيم، وبيحب ان الانسان ان هو يلح عليه بالدعاء. بيقول لك ادعوني استجيب لكم. واحنا بندعي ربنا سبحانه وتعالى، ودايما بيحب الانسان اللحوح بنلح عليه، بنلح ان ربنا يشفي مرضانا. يا رب اشفي مرضانا. الدعوة الوحيدة اللي أول ما بقولها في صلاتي وبدعيها في أي وقت بقول اشفي مرضانا، لأن اللي بيبقى عنده مريض بيقول يا رب اشفي جميع مرضانا، اشفي جميع مرضانا يا رب، ويعين كل واحد على شيلته، ويعين كل واحد على أي حاجة ربنا اداهاله. الحمد لله، ألف حمد وشكر. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على اللي انت اديته لنا يا رب. اللهم لك الحمد. أحسن من غيرنا، أحسن من غيرنا بكتير قوي قوي قوي. انا سبت الاكل واندمجت معاكم في الكلام، اندمجت معاكم في الدعاء. عملت لسان العصفور وخلصته وسقيته الشوربه وحطيته بقى على ايه، وديته بعيد بقى كده يستوي مع نفسه. البطاطس بتاعتي زودتها شوربه وحطيتها في الفرن تستوي مع نفسها وتنشف كده وتبقى حلوه. زي ما قلت لكم مرتبه كل حاجه. مرتبه الاول اعمل الفراخ بتاعتي، وبعدها اعمل صينيه البطاطس واظبطها، وبعد كده لسان العصفور، وبعد كده الرز بيكون اخر حاجه لان بياخد السوا وبيستوي براحته خالص وبيبقى سخن. تمام. دايما لما تخشي مطبخك ترتبي اكلتك وترتبي حاجتك اللي انت هتعمليها. الرز دلوقتي انا هعمله بشعريه، مش هعمله حبه وحبه. الشعريه بقى زي ما انتوا شفتوها كده لونها حلو، وبقى لونها ذهبي وجميل. غاسله معايا الرز المصري بتاعي وهنزل بيه معياري اللي انا عاملاه على حسب عدد اسرتي. افراد اسرتي كام بعمل الرز عشان مفيش حاجه تتبقى. الرز دلوقتي وصل ل 30 جنيه. عارفين يعني وصل ل 30 جنيه؟ يعني الحبايه اللي تقع في الارض قطعتي اجيبها وابوسها، لان كل ده هنتحاسب عليه. الحمد لله ان احنا لاقيين ان احنا نعمل اكل. الحمد لله يا رب ان ربنا يدينا، ربنا يقدر كل واحد على كل حاجة، ويقدر كل واحد على بيته وأسرته وولاده، ويعين أزواجنا
ويعين أزواجنا على شغلهم ورزقهم وحياتهم، ويفرح أولادنا ويعين شبابنا ويديهم يا رب الصحة والعافية، ويرزقنا من وسعه وفضله وكرمه، اللهم آمين يا رب. ادعوا كتير، الأيام دي دعوتها مستجابة. الشهر ده ما بيتكررش إلا كل سنة. يا عالم هيجي علينا السنة الجاية ولا لأ يا عالم. فالواحد بيدعي وبيحاول يدي للشهر ده أكثر ما بيدي في الشهور اللي فاتت. بيدي من كله، بيدي من عطاء، بيدي من صدقة، بيدي من رحمة، بيدي من مغفرة، بيدي من صلاة، بيدي من قرآن، بيدي من كل حاجة، كل حاجة. أنا مسامحة أي حد ظلمني في حياتي. أنا مسامحة أي حد ظلمني في حياتي. أنا مش الشهر مش هيجيلي كمان شهر أو كمان يومين، هيجي كمان سنة. يا عالم أنا هكون عايشة ولا لأ. عشان كده أنا مسامحة أي حد أذاني، مسامحة أي حد جه عليا، مسامحة أي حد اتكلم في حقي، مسامحة أي حد أذاني في أي حاجة. ربنا سبحانه وتعالى غفور رحيم، بيسامح وبيغفر. بالكم العبد مش هيسامح ولا يغفر؟ الحمد لله، الحمد لله يا رب، الحمد لله على كل شيء. طولت معاكم بصراحة في الكلام والرغي، سامحوني. الرز خلاص اتشرب الحمد لله واتظبط، ولسان العصفور زي الفل، صينية البطاطس في الفرن. هنحمر بقى الفراخ لان خلاص يعني مفيش. انا دلوقتي وانا بغرف الرز كده يعني حوالي بالظبط دقيقتين. انا بحب اغرف في الوقت، يعني بقول لك ايه، الوقت بدل الضايع. انا كده بحب احط الاكل على الترابيزه سخن، لان انا عن نفسي بحب اكل الاكل سخن، وعودت ولادي ياكلوه. لو حاجه بارده مش هياكلوها. تمام. بحب قوي ان انا ازين لهم الرز كده، مش عشان قدام الكاميرا والله لا، حتى لو انا مش بصور بحب احط لهم الاكل متزين، بحب احط لهم الاكل في طبق كده يفتح نفسهم. لان دي رسالتنا في الحياه، رساله الام ان هي تخلي ولادها يكونوا مبسوطين في كل حاجه. لان امهاتنا كانوا بيعملوا كده، كانوا رسالتهم معانا ان هم يخلونا في اكتر يعني فرحتنا. الحمد لله. ربنا يرحم امي ويرحم امهاتنا جميعا، ويخلي كل ام في كل بيت، اللهم امين يا رب العالمين. شويه فلفل اسود بقى وشويه ملح كده، حاجه كده تحفه. الرغي خدني والكلام خدني، ونسيت اقول لكم ما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك وشير للفيديو عشان يوصل لكم كل جديد، وعيلتنا تكبر بيكم. وبشكر كل الناس اللي بتتابعني كلكم على دماغي من فوق. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.